والله بالنسبة لنا نحن، فهمني، بالنسبة لي نحكي لك، انا ما عندي حتى طلب، على خاطر بالنسبة للتاكسي يصور الخير والبركه، واللي ما عندوش شاهد كذاب. ونتحدى اي واحد يملك كرهبه متاع تاكسي ما يحطش اقل ما يمكن 50 دينار في جيبه اخت المصروف. هذا واحد. اثنين، وانت هاك راكبه معايا توا، وتوا 10 متاع الصباح، ونهبط ونوريك التاكسي، فهمني، هذه تخدم من 5:30 تاع الصباح توا 10، قداش مصوره؟ صورت. ما شاء الله. 45 دينار 360، مازلنا 10 متاع الصباح. ربي يبارك لك. زيدوا نتاعي انا. مازلنا 10 متاع الصباح، 45630. عيب بكون تقولوا 50 دينار نهار كامل، عيب. حرام عليكم. هما قالوا المزوت، فهمني، زاد. يا هل ترى الناس هذوما اللي عندهم التاكسيات، اللي عندهم ملكهم، الحمد لله، اللهم لا حسد، اللي يملك تاكسي واللي يملك زوز، مع العلم موجود شكون يملك زوز. يا هل ترى normalement يخموا في الصانع اللي يروح ب 12000 ويروح ب 10000 ويروح ب 15 دينار، يروح شيخ لاولاده. ما يتبقينا اصحاب رخص واصحاب تاكسيات يخرجوا في الاعلام ويخرجوا يحكيوا للتوانسه ويقولوا لهم رانا ماناش مصورين، مش صحيح. نتحدى اي واحد. انا فما واحد تكلم في الاذاعة التونسية وقال انا نصور في 50 دينار، قل له سيدي اقعد في دارك من غير ما تخدم واعطيني كرهبتك وتقعد ملكك وانا نعطيك 60 دينار. ما 50 دينار ما تكفيكش، انا نعطيك 60 دينار واقعد في دارك ما تخدمش. نتحداه، نتحداه كان يعملها العملة دي. ما هو مش صحيح بكونه للناس اللي اصحاب الرخص واللي عندهم الكراب ما يصوروش، هما ما همش يصلحوا كل يوم، ما همش يعني surtout كرهبته كي تبدا جديدة ماخذها بالقروض ومانيش عارف مني شنيا، فهمني، يعني اموره هانيه ما شاء الله. ينجم انا نخدم ونعرف مش قاعدة تصور التاكسي، لكن باش نجيو نعملوا مشاكل ها، وفهمني، على المزوت نعملوا مشاكل، على الدرشيه نعملوا مشاكل، ومن بعد اللي نقولوا فهمني دي ناس تو تكثر في المشاكل، ما عادش يحبوا يطلعوا في التاكسي في الليل، ما عادش قاعدين نخدموا، ما عادش قاعدين نخدموا، كل واحد يجيب مشكلة من شيره، هذا مشكلة درشنيه، الناس كلها تحب الزيادات، الناس كلها خليونا يا خويا، خليوا البلاد رايضه، خليونا نعيشوا معاكم. راهو ما يجيش، راهو مش معقول هذا. والغريب الامر الزواوله ساكتين، واللي عندهم هما اللي قاعدين يتكلموا، اللي عنده يحب يزيد. انا ما ريتش، فهمني، واحد زوالي يتكلم قال زيدوني، كان الناس اللي عندها normalement الصناع تعمل grève، صناع نتاع تاكسيات، ماهيش اصحاب التاكسيات واصحاب الرخص. الله يهدي وكاهو.